السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم جبنا لكم هذا اللون هذا بحال القصبي، لون رائع مختلف على باقي الالوان. كيف ما كتشوفوا المخدة على هذا الشكل هذا، deux faces، face simple بحال هكا بالطلميطه، و face مخدوم بال galon واللسانات وال délavé في القرونه. بالنسبة لهاد الداره فيها 10 المخاد كبار على هاد الشكل هذا، وفيها 13 متر ديال الطلامط. كتفصليها على حسب العبارات اللي عندك، واللي كيشيط لك راه كديريه les cardos ولا les petits coussins ولا مزاود. بالنسبة للثمن كيبقاو ب1100 درهم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو. مرحبا والف مرحبا.